ولا واحد لابس كمامة، لا من الجيش ولا ترامب ولا ربعه ولا المرافقين ولا الشرطة لابسين كمامات. وين كورونا طيب؟ واحدة من الثنتين، يا عندهم لقاح وخاشين ويبون يطبقون أجندة علينا، ولا واحد عنده يعني حاجة واحدة. شوف الجيش ولا واحد لابس كمامة. لاحظوا هذا بث مباشر، يعني اعطوني بس واحد لابس كمامة، هذا الشرطة تشوفونهم بث مباشر. يعني ابي افهم شغلة واحدة، وين كورونا؟ ها وين كورونا يا جماعة؟ جنب بعض وكل حاجة، ولا واحد لابس كمامة، ولا واحد ولا واحد. وين التباعد؟ وين الكذا؟ يعني وين كورونا؟ انا اتكلم هنا عن كورونا فقط، ما اتكلم عن مظاهرات امريكا. الله يدمر الظالمين ان شاء الله بالظالمين. ولا واحد لابس كمامة يا جماعة، ولا واحد. وين كورونا؟ وين كورونا؟ يعني وين الكذب؟ وين